عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله تكونوا الكل لاباس. جاتكم فيديو جديد بكل طاقة إيجابية وحيوية ما شاء الله، بكل نشاط يا البنات. واصلوا معي للآخر وتو تشوفوا بسم الله وما شاء الله. عملت قهوتي كما طاروا فيا، شربت قهوتي معاها شوية جاتو، عمرت مخي كيما نقولوا حنيا، وبديت في ال ménage. الحمد لله يا ربي، ربي يعطينا صحة الأبدان. إن شاء الله تكونوا يا البنات الكل في خير والكل بصحيحتكم، وإن شاء الله كل امرأة مريضة ربي يشفاها في رمضان. إن شاء الله ربي يستجاب للدعاء متاعنا، إن شاء الله توقف لدويرتها ولوليداتها. إن شاء الله الكل نرمضنوا في خير، إن شاء الله ربي ينعاد علينا بالخير وبالصحة كما قلت لكم. ونحبكم الكل تنشطوا وتعملوا وتفرحوا رويحاتكم باللي كتب من ربي سبحانه وتعالى. وربي يفضل لي الوالدة اللي كانت تقول لي يا البنات ديما ان شاء الله عظيماتك حديد لا طعيلة تبيد. ان شاء الله حتى انتم زاد الكل عظيماتكم حديد لا طعيلة تبيد. ان شاء الله ربي يزيدكم قوة على قوة وصحة باش نجموا نواصلوا بها في حياتنا، وباش نجموا نوقفوا لدويراتنا. ان شاء الله ديما فرحانين ومتهنين. كيما تشوفوا معايا هني البنات، بديت اول حاجة باكل بيت فطور ما شاء الله، بسم الله وما شاء الله، تو تشوفوه معاي. الحمد لله يا ربي. ان شاء الله كما قلت لكم بالبركة وبالخير وبالسعاده. ان شاء الله لكم انتم زاده يا البنات، حتى تزيدوشي حتى كاس راهي حاجة باهي. راهو الانسان سبحان الله يسعى باش يلقى، كما قلت لكم راهو ما يجي حتى شيء بالسهل، وراهو ما يجي حتى شيء وحني قاعدين. لازم ديما نسعوا للحاجة باش نوصلوا لها. الحمد لله يا ربي. عملت ال ménage متاعي كما تشوفوا، نظفت ال meuble متاع التلفزة بسم الله وما شاء الله عليه يا البنات. عجبني ما شاء الله، اعطيه المنظر تو تشوفوا معاي وتعطوني رايكم. بديت اول حاجة بالبيت الفطور، ومن بعد مشيت لل meuble متاع التلفزة. وهني هكا تو تشوفوا معاي البنات، حبيت نبدل الصاله، حبيت نبدل الغلافات متاع المخدات. ما شاء الله. عملتها في البيج على البوردو، حبيت ندخل couleur ال bordeaux على خاطر الزرابي في البوردو تو تشوفوهم معاي محلاهم صراحة يا البنات. الزرابي عندي مدة صدقوني، عندي يمكن 4 شهور 3 شهور من اللي خذيتهم، أما خذيتهم ودسيتهم معناتها خليتهم، قلت إن شاء الله ربي يحيينا رمضان نفرشهم. الحمد لله ربي خلانا في صحة جيدة وجي الوقت وفرشناهم والحمد لله يا ربي. وصلوا معاي البنات تو تشوفوا بسم الله وما شاء الله، والله جت تحفة ما شاء الله. التغيير قديش مهم في حياتنا وفي رواحنا وفي دويراتنا، ديما ديما بأي حاجة بسيطة، كل قدير وقدرة واحد يقدر باش يبدل. البنات ما تسخفوش، ما ترجعوش، ما تقولوش لا ما نعملش وخلي هذه وخلي هذه، لا. هذه نصيحة مني ليكم، كي تبدو قادرين، إنسان كي يبدأ قادر، مش الإنسان اللي يبدأ مش قادر، خاطر كل واحد يمشي على قده. سبحان الله كيما اني تعديت بظروف سبحان الله، كنت نحلم ولا نتمنى باش نشري صالة جديدة باش نبدلها، باش الحمد لله يا ربي بشوي صبر كما تشوفوا ربي عطاني اللي في بالي، ربي ناولني. وإن شاء الله لكم انتم زادة يا البنات، صدقوني والله العظيم ديما ديما راني كيما ندعي روحي ندعي لكم، على خاطر بالحق الدنيا هذه فانية وما دايما حتى واحد. كي نسعوا لبعضنا ونفرحوا لبعضنا ونهنوا بعضنا راهي ما فيها حتى شيء، بالعكس تزيدنا محبة وتزيدنا قوة. وجايين داخلين على شهر فضيل، على شهر كريم، معناتها سبحان الله نسعوا ديما للخير، خاطر بالحق الدنيا فانية ولا حال يدوم. والله العظيم لو كنت دايمة نية لولا سبحان الله نكبش بيدي وسني كما يقولوا فيها، وما راهي فانية، ما نمروش السيئة بالسيئة ولا الخيابة بالخيابة. عندي الوالد الله يرحمه يا البنات، إن شاء الله ربي يرحمه بي وربي يتقبله برحمته، إن شاء الله ربي يجعله من أهل الجنة. على خاطر بالحق سبحان الله كان يقول لي البهية صعدة والخيابة تكركيبة، معناتها البهية يحبنا باش نوصلوا لها، معناتها لازمها شوي صبر ولازمها قلب كبير ولازمها نية طيبة ولازمها برشا حاجات، والخيابة لحظة في ساعة نجموا لا، يلزم الإنسان ديما. يحكم مخه وديما يمشي يارا البعيد، انا روجده برجلنا. والله سبحان الله، الله يرحمه بي خلالي برشا حاجات قاعدة نمشي بها لتو في حياتي يا البنات، قسما بالله. الوالد كان ما شاء الله ربي يرحمه وربي يجعله من أهل الجنة، وإن شاء الله الكل متوفين إن شاء الله ربي يجعله من أهل الجنة، والحيين إن شاء الله ربي يرزقهم واستهلوا في باتكم وميماتكم، خاصة حتى في السر الأيام، أما خاصة ما فيها باس، فيها شهر الفذيل، فيها شهر رمضان، تفكروهم ونحبوهم ونمشولهم ونعاونوهم ونخملوا معاهم. اش خصني كان جيت في البلاد، الله غالب جيت بعيدة، هذيك الغربة. نحب نقول لأمي ربي فضلك وربي يطول في عمرك ياما، وربي يخليك لينا، إن شاء الله ربي يطول في عمرك كاكا وديما تبدي معانا إن شاء الله يا ربي، الله لا ينحاها علينا. ونحب نقول الكل وحدة فيكم فاقدة والداها، ربي إن شاء الله يصبركم وربي يعوض لكم خير إن شاء الله، بالدعاء يوصل لهم كل شيء. الحاسيل البنات حليت قوس كبير، وني كي نبدا نحكي سبحان الله منعرفش نحس بفرحة بسعادة، تعودت بيكم استانست بيكم، إن شاء الله ربي يبارك لكم، وإن شاء الله ربي يبارك لنا الناس الكل في صحة أبداننا، في صغيراتنا، في أزواجنا، إن شاء الله ربي ديما يهنينا إن شاء الله يا ربي. والدال على الخير يا البنات كفاعله، راهو الإنسان ساعات كي يدل في كلمة خير ولا في طريق باهي راهو ربي يبارك له في كل شيء. الحاسيل البنات نرجع الفيديو هني كما تشوفوا، اك الصالة ما شاء الله المخدات محلام يا البنات ما نحكي لكمش. اللي في البيج خذتها من اكسيون، واللي في البوردو خذتها من جيفي، واللي في ال blanc خذتها من كونفوراما. سبحان الله كل مرة نختار حوايج يا البنات، راهو ماهوش مع بعض صدقوني، معناتها على 3 شهور شهرين كل مرة نشري حاجة وندس، نتفتف حوايج وندس. لازمنا نسيء كل مرة نقصوا حتى من مصروفنا حتى من قضيتنا، خاطر المصروف ما يحبسش يا البنات. أما حاجة الدار محلاه بصراحة، نموت على حاجة الدار. سبحان الله ديما نحب نشري للدار، نحب سبحان الله. وكل واحدة فينا تحب راهو البنات، ما نية مرأة ونعرف اش معناها الشريان وكل شيء. بالنسبة لنا حنيا دارنا هي حياتنا، دارنا هي كل شيء، كل شيء بالنسبة لنا معناتها. هذاك عليه نحب نقول لكم عيشوا ملكات في دياركم، حاولوا ديما على قدر المستطاع، اغلبوا الظروف، اغلبوا الدنيا، اغلبوها بالصبر وبالدعاء وبكل حاجة باهية. سبحان الله والله يا البنات محلى الإنسان كيبدا عنده قلب طيب ونية صافية ويحب الخير للغير، راهم ينقص منا حتى شيء، راه الدنيا ما فيها حتى شيء غير بركة إنه الخير. ربي عالم بالنوايا يا البنات، وإن شاء الله ديما نواياكم به، وإن شاء الله ديما من حسن إلى أحسن، وإن شاء الله ربي يعطيكم حتى اللي يرضيكم. ومتأكدة كل إنسان يبدأ قريب من ربي سبحانه وتعالى والله لا يخيبنا، وبحول الله إن شاء الله ربي يعطيكم الكل يا البنات، وإن شاء الله ربي يفرحكم الكل إن شاء الله يا ربي. كيما تشوفوا معايا هني البنات جيت في المرحلة الأخرى بعد ما فرشت وبعد ما عملت المخدات وركحت الدنيا الكل وعملت لها مسحة كيما نعرف نية بالجافيل والمية ما شاء الله، ما نحكي لكم مش عك الريحة، بسم الله وما شاء الله، بسم الله وما شاء الله. نحب تعطوني رايكم يا البنات. وحبيت نقول لكم ال vase هذاك زاد البنات خذتها من اكسيون، وال bouquet de fleurs نتاعها خذتها من جيفي. بصراحة ما شاء الله حاجات مزيانة محلاهم بأسوام زاد مرفقة، معناتها كل واحد ينجم ياخذ، كل واحد ينجم يبدل فيها شهر الفضيل. إن شاء الله مبارك علينا، إن شاء الله ينعاد بالصحة وبالخير، ولا فاقدين ولا مفقودين بحول الله. وهني البنات جينا للمرحلة الأخيرة، هي إني نفرش هكا الزرابي ما شاء الله. شوفوا كل ال couleur ما شبهم ومحلاهم ويا البنات شكون شكرت العروسة عاد، راني مش نشكر، أما سبحان الله قديش الواحد يحس بفرحة بسعادة كي يبدل حوايجه في داره، كي يفرش حاجة مزيانة. إن شاء الله تكونوا الكل فارشين ومتهنين، وإن شاء الله ربي يعطيكم الخير، وإن شاء الله يا ربي كنا نبدو في خير إن شاء الله. إن شاء الله رمضان حاجة بالحق يا البنات، حاجة سبحان الله من عند ربي، نفرحوا لها ونحضروا لها، وكل واحد وطريقته وكل واحد كيفاش يحب. بالحقني كان الوالد الله يرحمه، كان رمضان بالحق معنا جمعنا مع العيلة ومع الناس الكل، وذكريات محلاها يا البنات. والله ذكريات علاه نحب نقول لكم ونوصيكم، خلوا الذكريات الباهية عند صغيراتكم في مخاخكم، خاصة نحن اللي نعيشوا في فرنسا وفي الغربة بصفة عامة، لازمنا نحسسوا أولادنا برمضان وبقيمة رمضان. إن شاء الله الكلنا في خير يا ربي. كيما تشوفوا معايا هنيا ما شاء الله، فرشتك الزربيات وك الصالة ما شبها ومحلاها. والله يا البنات نحس في سعادة محلاها، محلاها الواحد كي ينظف ويتعب ومن بعد يوصل النتيجة مزيانة. راهو تعب بالحق، نقولوا حنية كيما يقولوا ناس بكري، التعب مخلوف موش مشكل، كل شيء تخلف. كانت أمي تقول لي والله يا البنات نتعب كي نفيق الصباح، نفيق ما شاء الله ناشطة، خاطر دعوة الوالدين راهي حاجة باهية ياسر. ديما تقول لي إن شاء الله عظيماتك حديد لا طاعي لا تبيد، الحمد لله حمدا كثيرا، إن شاء الله ربي يبارك لنا. كنا نتعبوا كنا نسعوا، أما محلاها كي نتعبوا ونلقوا. إن شاء الله كلكم تلقوا، إن شاء الله كلكم معناها سعداء باللي عندكم. والله يا البنات إن شاء الله تتعرفوا علي أكثر، راهي القناعة ديما باهية، راهو ما نوصلوا للمراحل هذيا كان بعد معناتها تعب وبعد مراحل في الحياة وبعد قداش من عام زواج. معناها الإنسان يسعى، كيف نقولوا حنية ماري ولا تكون حسود، الإنسان يماري يحاول، أما ديما يبدأ مقتنع بحياته وبعيشته، وإن شاء الله نكونوا الكل متهنين وسعداء. أعطوني رأيكم عاد البنات، اش قولكم فك الفن وفك الدنيا وفك الضخامة؟ أعطوني رأيكم، أعطوني رأيكم. شوفوا معاي بصراحة ما شاء الله خرجت معناتها كيما العروسة، معناتها ما شاء الله. إن شاء الله أنتم تعطوني رأيكم البنات، هذا إحساسي نية والله أعلم، عاد أنتم شنو رأيكم؟ ما تنسونيش في الكومنتارات، ونزيد نذكركم في ال partage وفي الاشتراك يا البنات، على خاطر عندي ثقة كبيرة فيكم. إن شاء الله في رمضان ندخل معاكم التتيب إن شاء الله، إن شاء الله روتينات بصفة يومية، إن شاء الله نبدأ كل يوم معاكم، نهبط معاكم فيديوهات كل يوم إن شاء الله يا ربي، نشارك معاكم كل حاجة تزيدني وتنقصني، كل حاجة كبيرة وصغيرة، باش نتعايشوا مع بعضنا، وإن شاء الله ربي يهنينا. البنات شوفوا هني كنت حاطة في ال doré، حسيتهم chargé برشا، نحيت ال doré حطيتهم في chambre تي، ورجعت الريدوات في البيج في الصالة، حسيتهم ضخموا وعطوا هكا المنظر معناتها. وانتم زيدوا اعطوني رايكم، كان حاجة عجبتكم ما عجبتكمش اعطوني رايكم، هكاك الواحد ينجم يبدل، ورايين خير من راي، وبالحق معناها بالحق عندي فرحة كبيرة كبيرة يا البنات، بالحق سعادة معناها الحمد لله. واحد كي يوصل لمرحلة كيما ذي ويرى دويرته مفرشة، حاجة ما تكون كانت تزيدنا الخير، وحاجة تخلينا ديما عنا طاقة إيجابية البنات، مش طاقة سلبية. ابعدوا على السلبي، ادخلوا ديما في الإيجابي، ديما أفرحوا، ديما زهوا رواحكم، ديما أحلموا بالباهي، ديما ما تقوليش ما عنديش، ديما قولي عندي. والله ربي ما يعطيكم كل خير، والله ديما راني مانيش نفتي عليكم ولا حاجة، أما والله كيما ني سمعت النصيحة نحاول partager فيها معاكم. كيما تشوفوا البنات هني ال meuble ما شاء الله فيه cheminée، فيه زاد البلوتوث يمشي كيما تحبوا تحطوا موزيكا، تحطوا قرآن، كل واحد ايش يحب يحط هذيك ما شاء الله. حاجة بسم الله وما شاء الله. بصراحة ما شاء الله، إن شاء الله نكملوا بالخير والهنية يا ربي، إن شاء الله بطولة العمر، إن شاء الله بالرزق، إن شاء الله بالخير والبركة. الحمد لله يا ربي. بالحق البنات تعبت، كان مع الدهن مع ال meuble مع صدقوني معناه الواحد تعب على الاخر، اما كي نرى ال résultat هذه ونرى النتيجة هذه نفرح ونقول تعب مخلوف، وديما تعبين، ال ménage ما يوفاش، العمر كله معناها. ان شاء الله ربي يعطينا صحة الابدان باش نقدروا ديما ننظفوا دويراتنا ونزهوا رويحاتنا، واللي جايبه ربي ديما خير. كما تشوفوا البنات كملت الصالة. ومشيت ل chambre وليداتي، بديت فيها حتى هي، غيرت لها شوي، بدلت لها ال protège ات متاع الشراري، فرشتها تو تشوفوا معاي ما شاء الله. جت حتى هي مزينها. حبيت نبدل يا البنات ونفرش باش سبحان الله الواحد يحس روحه كل شيء جديد هكا، فما تغيير، فما حاجة جديدة في الدار، بسم الله وما شاء الله. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله زاد انتم هكاكا، ان شاء الله تكونوا كلكم فرحانين. نحب نزيد نعاودها لكم ونقولها لكم، ما فيها باس البنات كي ندعموا بعضنا بالكلمة الطيبة. راهي الكلمة الطيبة عندها تأثير يفوق الخيال يا البنات، والله هذاك عليه ديما الكلمة الطيبة تظنوها ساعات عابرة، فما الناس ساعات تقولها وما أم والله العظيم تنجم تكون أزاحت هم ولا غم على برشا عباد وشرحتوا صدورهم هكا بكلمة طيبة. محلاها ساعات الواحد يقول لك اش مش نعمل، اش مش نصدق، ما عنديش فلوس ولا ما عنديش ماكلة. راهو عندكم الكلام الطيب، راهو نجم نصدقوا على رواحنا من الصباح حتى لليل بالكلمة الطيبة. راهي من غير فلوس، راهو ما نخسروا حتى شيء، راهو ما فيها باس كي نباركوا لبعضنا، راهو ما فيها باس كي نفرحوا لبعضنا، راهو ما فيها باس كل واحد كي يزيد حاجة نفرحوا له ونقولوها له في وجهه. علاش نخبوها ولا ما نقولوهاش ولا نحسب رواحنا مريناش؟ لا، راهو ما ينقص منا حتى شيء. والله البنات هذا قوس حلاته، على خاطر فما شكون مسكينة اليوم شفتها كنا نحكوا على التغييرات وعلى رمضان وعلى جديد وعلى كل شيء، قالت لي معناتها سبحان الله تأثرت خاطر شكون هكاك. قلت لها لا تتأثريش، عمرك ما تتأثري، ديما امشي في ثنية الخير وما تخافيش. ماذا بينا الناس الكل في خير، ماذا بينا نحبوا بعضنا، ماذا بينا نفرحوا ببعضنا يا البنات. mais سبحان الله نحب ولا نكره، فما فئة معينة مش الكل. سبحان الله ني ديما عندي حسن الظن بالغير، حتى كان نتغشش ولا ناخذ في خاطري، أما ديما نغلب النفس، وانتم زادة ديما اغلبوا النفس يا البنات بالحق، على خاطر النفس أمارة بالسوء، أمارة ديما بالحاجة الخايبة. نبعدوا ونلعنوا، ما ناش ملايكة، أما سبحان الله نخطو ونصيبوا. سبحان الله معنى الإنسان يسعى، خلوه على ربي، تو تشوفوا ربي سبحانه وتعالى قديش يكرمنا قديش يرحمنا برحمته الواسعة. كيما تشوفوا معاي البنات هنية عملت لها كالتنظيفة وكل حكة ما شاء الله، نظفتها بالباهي، ارتحت منها. ال ménage ما يكملش يا البنات راهو، اما سبحان الله كي نخرجوا كتراكين ونعملوا كل شيء وتبدا ولي واحد كل يوم الحوايج خفيفة، معناتها ما عادش تجهم علينا. مثلا عندي كل جمعه نبدل الفروشات، نحل الغلافات على المخادد، نبدل ونغسل، وجمعه كاملة تلقيني حاجة خفيفة في ساعة في ساعة، معناتها ما تشدش ليد، والاكثريه تلقوني معديتها نهاري في الكوجينه. معناتها الحاسيلو بعد ما نظفتها البنات افرشتها كما تشوفوا معاي، عملت ال gris على البيج، حبيت ننسق هني، حطيت شوي بارفان لوليداتي باش كي يمشوا صباح ل l'école يعملوا شوي بارفان ويخرجوا هكاك. حبيت نبدل لهم شوي شوي، ندخل لهم حاجة جديدة باش يفرحوا، باش يحسوا اللي فما حاجة جاية واللي هو رمضان، وان شاء الله ربي يصلح حالهم، وان شاء الله ربي يهديهم وربي يعطيهم كل ما يتمنوا. بعد البنات ما فرشت كما تشوفوا، ديما البنات نحب تعطوني رايكم وتقولوا لي عجبكم ذوقي ونظافتي ولا لا. الحسيل وبعد ما كملت هني البنات تشوفوا معاي، مش نبرتاجي معاكم الكوجينه متاعي كيفاش جاده مفروشه. نظفتها البنات، عملت لها تنظيفه بسم الله وما شاء الله، كل شيء عملته الحمد لله يا ربي. صدقوني كي جبتها قعدت يمكن نهار كامل وني ننظفها، معناتها خذت لي ليد، اما الحمد لله كل حاجة رجعت في بلاصتها، كل حاجة جت بلاصتها الحمد لله. كيما تشوفوا معايا هني ال chambre ما شاء الله، زاد البنات كانت ال chambre ماهيش معلقتها في الحيط، علقتها comme ça هكاكا نبدا مرتاحة، خاطر مرة بنتي طيحت لي التلفزة كسرتها، من وقتها قلت لازمني يتعلقوا هكاكا نرتاح، بعاد على صغار وما يمسوهاش وتشدنا معناتها. كيما تشوفوا معايا هنيا الحمد لله زدتها حويجات هكاكا كملت، ومن بعد مشيت كيما تشوفوا معايا هنيا جيت للكوجينه متاعي، كوجينتي المتواضعة ما شاء الله الحمد لله يا ربي. هذي البنات nappe خذت. محلاها عجبني، خذتها زادة من والله البنات كان صدقني ربي من Aldi ولا Aldi، من Aldi. محلاه مزيان عجبني هكا في ال doré، محلاه مزيان مضخم. حبيت نكسر بيه هكا ال couleur ونحطها في الكوجينة، اعطيه رونق محلاه، اعطيه حاجة محلاها. بسم الله وما شاء الله. وجبت هاك ال corbeille متاع الغلة زدت حبيت نزين بها. وبكريك البنات راجلي جاب ربيع تاع النعناع حطيتها فيها صفة ريحة يا البنات ما نحكي لكمش، اي حاجة تزيدوها سبحان الله فيها طعم خاص وحاجة خاصة. ومن بعد البنات عندي والله من عام الاول شاريتها، رمضان كريم، علقتها في الحيط عطت المنظر ما محلاها. كيما تشوفوا معايا هنا باش نعمل بكم جولة في الكوجينة. الكوجينة ما شاء الله نظفتها، عملت لها حكة، فرشتها ما شاء الله، الحمد لله يا ربي. الواحد الحمد لله كي يوصل للمرحلة ذي ويرى هكا واحد يحمد ربي. صحيح تعبت، صحيح معناتها لحيت شوي، اما الحمد لله كي نوصل للنتيجة هذه. والله يا البنات نعرفش معناتها اكيد راكم كيفي، معناها تحسوا براحة، براحة سبحان الله، طاقة إيجابية وبفرحة وبإحساس محلاه. ني ديما نقول إن شاء الله تقعد هكا، واش خاصك كان تقعد هكا، أما البنات عندك بها معناتها لازم ديما ديما ال ménage، ديما ديما نحاولوا نغلبوا باش ما يغلبناش، خاطر كان غلبنا راهو ça y est سبحان الله. وهني البنات فيها حاجة، كي نحط حاجة في مخي سبحان الله ما نجمش نحبس عليه إلا ما نكملها. والله صدقوني ساعات حتى في الليل ما نرقد، ساعات نرقد نجم حتى من ساعتين متاع الليل، ما دي ساعة متاع الليل. كي نحط حاجة في مخي نحب نكملها ونرتاح، حتى كي نشرب صباح قهوتي نحس روحي نطعمها سبحان الله. وأكيد راكم presque الكل كافي. كيما تشوفوا هني البنات علقت هذيك رمضان كريم، هذيك البنات الحقيقة خذتها من عام الأول من كارفور، محلاها قعدت مدستها، كي جي الوقت تو رجعتها، وإن شاء الله رمضاننا مبارك إن شاء الله. كيما تشوفوا معايا هني زادة جيت ال couloir متاعي حبيت نفرشه، خذت لها كزربيات هذوكم محلاهم في ال doré، هذوما البنات متاعي شريتهم من رمضان عام الأول، وعندي tapis ات أخرين نبدل بهم، هذوما مخليتهم ديما هكا نظيفات معناتها ما نفرشهمش ديما في المناسبات معناتها، وعندي أخرين متاع tous les jours متاع كل نهار نبدل بهم معناتها. كيما تشوفوا معاي محلاهم، كل حاجة نزيدوها تعطي المنظر بسم الله وما شاء الله. وهذوما البنات كيما شو وريتهم لكم المرة اللي فاتت، خذيتهم من GiFi وركحهم راجلي ربي يبارك له وربي يطول في عمره وربي يعطيه كل ما يتمنى. وهذا البنات الدوش بسم الله وما شاء الله زاد حتى هو بدت له، خذيت ال tapis في ال noir، هذيك ال tapis في ال blanc عندي من بكري، هذوكم خذيتهم من اكسيون. الحمد لله البنات المرة اللي فاتت ال machine متاعي فزدت لي، مشيت عاودت خذيت machine أخرى من كفرما وحطيتهم، والحمد لله يا ربي. هذيك ال sèche-linge نشيح فيها دبش، الحمد لله حمدا كثيرا. إن شاء الله ربي يعطينا وربي يسترنا، وإن شاء الله البنات غدوة نجيكم فيديو جديد باش نوريكم الدار الكل، الدخلة و chambre تي قعدت و chambre بنياتي، نكملها لكم إن شاء الله، نعمل لكم جولة في الدار الكل ونختمها بتبخيرة، وإن شاء الله ربي ديما يعطينا الخير. كما تشوفوا هني البنات ركبناك ال coiffeuse، والله تعذبنا فيه باش ركب، أما الحمد لله ربي يبارك للي ركبوه وربي يبارك لهم، وإن شاء الله يعطيهم صحة الأبدان. كما تشوفوا معايا هني هذه آخر حاجة البنات، إن شاء الله غدوة نكمل معاكم جولة كاملة في داري ونوريكم الديكور متاع رمضان وزينة الطاولة، وإن شاء الله أياماتنا ديما زينة. إن شاء الله ربي يكثر مالكم، يهني منامكم، يصلح حالكم، ويعطيكم كل ما تتمنوا. وطو نقول لكم في أمان الله، إن شاء الله نجيكم غدوة فيديو جديد وفرحة جديدة وبهجة جديدة، وإن شاء الله أياماتكم ديما بهجة إن شاء الله.